السلام عليكم. كيف دايرين الخوت؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تعطلت عليكم شويه. كنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم ان شاء الله. بديت لكم بالدروس ان شاء الله، بديت لكم بدوك لي بتي ديتاي. المهم كنتمناهم يعجبوكم وحاولوا تخدموهم في ديوركم. اي دري ولا بنيه غيهزوا واحد الورقه وغادي يحاولوا يكتبوا لو بريزون، يكتبوا بنفس الطريقه اللي كتبت في هاد لافي. اي بون، غنقول لكم اش كنتمنى سيدي ربي يهز هذا الوباء ويرفع علينا هذا البلاء والحمد لله على ما اعطى والحمد لله على ما اخذ. اللي دارها الله مرحبا بها، ما عندنا ما نديرو. دونك نبداو ان شاء الله في الدرس. عندنا اليوم غادي نخدم معكم لو بريزون دو لانديكاتيف. سي بون. لو بريزون باش كنعرفوا واش عندنا واش كاين في لا فراز ولا ما كاينش. دونك هنا كنهضروا على شي حاجه سميتها aujourd'hui maintenant chaque jour chaque fois chaque soir chaque mois. دونك الا كان هاد لو مو ديال aujourd'hui ولا maintenant ولا chaque jour كاينه في لا فراز، كنعرفوا لا فراز راها في البريزون. اولا البريزون كاينين 3 جروب دو فيرب. دونك غنخدموا البروميير جروب، دوزيام جروب وتروازيام جروب. بالنسبه للبروميير جروب البريزون ديالو راه تري فاسيل ياك. كنديروا لا تيرمينيزون، هادو لا تيرمينيزون ديال لي فيرب دو بروميير جروب اللي فيهم ار. لي فيرب دو بروميير جروب اللي فيهم ار، وكاين بعض لي فيرب فيهم ار ولكن ماشي بروميير جروب. اكزامبل مثلا لو فيرب aller. Attention, le verbe aller c'est un verbe du troisième groupe. خافي er. ايوا نخدمو دابا بلو فيرب مثلا manger. السلام عليكم. كيف دايرين الخوت؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تعطلت عليكم شويه. كنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم ان شاء الله. بديت لكم بالدروس ان شاء الله، بديت لكم بدوك لي بتي ديتاي. المهم كنتمناهم يعجبوكم وحاولوا تخدموهم في ديوركم. اي دري ولا بنيه غيهزوا واحد الورقه وغادي يحاولوا يكتبوا لو بريزون، يكتبوا بنفس الطريقه اللي كتبت في هاد لافي. اي بون، غنقول لكم اش كنتمنى سيدي ربي يهز هذا الوباء ويرفع علينا هذا البلاء والحمد لله على ما اعطى والحمد لله على ما اخذ. اللي دارها الله مرحبا بها، ما عندنا ما نديرو. دونك نبداو ان شاء الله في الدرس. عندنا اليوم غادي نخدم معكم لو بريزون دو لانديكاتيف. سي بون. لو بريزون باش كنعرفوا واش عندنا واش كاين في لا فراز ولا ما كاينش. دونك هنا كنهضروا على شي حاجه سميتها aujourd'hui maintenant chaque jour chaque fois chaque soir chaque mois. دونك الا كان هاد لو مو ديال aujourd'hui ولا maintenant ولا chaque jour كاينه في لا فراز، كنعرفوا لا فراز راها في البريزون. اولا البريزون كاينين 3 جروب دو فيرب. دونك غنخدموا البروميير جروب، دوزيام جروب وتروازيام جروب. بالنسبه للبروميير جروب البريزون ديالو راه تري فاسيل ياك. كنديروا لا تيرمينيزون، هادو لا تيرمينيزون ديال لي فيرب دو بروميير جروب اللي فيهم ار. لي فيرب دو بروميير جروب اللي فيهم ار، وكاين بعض لي فيرب فيهم ار ولكن ماشي بروميير جروب. اكزامبل مثلا لو فيرب aller. Attention, le verbe aller c'est un verbe du troisième groupe. خافي er. ايوا نخدمو دابا بلو فيرب مثلا manger. عطينا واحد ليكزامبل هو لو فيرب manger في البريزون كنقولوا je mange e, tu manges es, il mange e, nous mangeons ons, vous mangez ez, il mange ent. Ok. Deuxième groupe, les verbes les deuxième groupe كتكون فيهم er ماشي كلهم حتى هما. البريزون ديالهم بحال مثلا le verbe finir. Je finis is, tu finis is, il finit it, nous finissons i2s-ons, vous finissez i2s-ez, ils finissent i2s-ent. Troisième groupe, ce sont كاينين des verbes irréguliers. كاينينش ما عندهمش قاعده دايره، ولكن انا غنعطيكم واحد لا ريزولطا. بحال مثلا بارتير مثلا
كتكون فيه لا تيرمين فاش كنبغيو نكونجوغيو البريزون كيعطينا جو كتكون تيرمينيزون اس tu es في il لا تيرمينيزون تي او ان اس زد او ان تي ياك مثلا prendre كتكون je prends كتكون اس على فام كنطقوها je prends اس je tu es اس تا هي في لا تيرمينيزون تي تا هي كنديروها في il و او ان اس في نو او زد في vous او ان تي في il avec s voir بحال مثلا vouloir je veux x tu veux x il veut كتكون لا تيرمينيزون تي ne voulant vous voulez ils veulent اوكي ندوزو دابا المهم البريزون راه فاسيل حاولوا هادشي اللي عندي انا دابا في الورقه حاولوا تقيدوه في شي مذكره باش يبقى عندكم بوغ توجور مره شوفوا فيه باش تعرفوا مزيان ندوزو دابا لامبارفي باش غنعرفوا راه لا فراز تاع لامبارفي كيعطيونا دي سيني بحال مثلا اوتروفوا بحال il était une fois كيكونوا دي سيني هما اللي كيبينوا لنا لامبارفي كما درنا في البريزون وريناكم كيفاش تكونجوغيو لو فيرب دو بروميير جروب في البريزون دو دوزيام جروب اي تروازيام جروب نفس الشيء لامبارفي غنجي نوريكم les verbes du premier groupe ou du deuxième groupe ou du troisième groupe. بالنسبة du premier groupe في l'imparfait كتكون AIS la terminaison AIS بحال مثلا chanter je chantais AIS tu chantais AIS il chantait AIT nous chantions IONS vous chantiez IEZ il chantait AIENT هذا premier groupe. ندوزو دابا deuxième groupe le verbe du deuxième groupe بحال exemple finir مثلا بغينا نصرفو في l'imparfait ها la terminaison ديال l'imparfait I2S AIS بحال مثلا je finissais I2S AIS tu finissais 2S AIS il finissait 2S AIT nous finissions 2S IONS vous finissiez 2S IUZ il finissait 2S AIENT l'imparfait هذا ما تنساوش. بالنسبه لي فيرب دو troisième groupe راه لا تيرمينيزون تكون بحال لي بروميير جروب AIS AIS AIT IONS IEZ AIENT اوكي ندوزو دابا لواحد الفيتور. بالنسبه للفيتور حتى هو بالنسبه لي سيني ديالو بحال هكا في لا فراز كان الا لقينا دومان لقينا بلو تار لقينا لو موا بروشان لقينا لاني بروشين الا كنخدموا شي حاجه فيها المستقبل هذاك راه لو فيتور. نفس الشيء عطيتكم لو فيتور ديال لي فيرب دو بروميير جروب دو دوزيام جروب اي دو تروازيام جروب. بالنسبه للفيتور ديال لو بروميير جروب راه كنخليو لو فيرب كما هو يعني الانفينيتيف كنحطوه كما هو بديك او ار ديالو ياك وراه حتى اي ار حتى لي فيرب دو دوزيام جروب عندهم نفس القاعده كنخليوهم كنخليو لو فيرب ا لانفينيتيف وكنزيدو عليه لا تيرمينيزون ديال الفيتور هي اش هي اي اس ا او ان اس او زد او ان تي تفهمنا. وبالنسبه لي فيرب دو troisième جروب بحال مثلا prendre بحال مثلا prendre تنحيدو غير او ديك او prendre كنحيدو لها ديك او كنخليو لو فيرب كما هو وكنزيدو ليه لا تيرمينيزون اي اس ا او ان اس زد او ان تي. نفس الشيء تاني لي فيرب اللي فيهم غ كنحيدو او وكنديرو بلس لا تيرمينيزون ديال الفيتور اي اس ا او ان اس زد او ان تي. اوكي يلا ندوزو دابا لو فيرب irrégulier اللي ما عندهمش واحد القاعده بحال مثلا لو فيرب être شتي في الفيتور ديالو شتي كيولي je serai tu seras il sera nous serons vous serez ils seront. Le verbe avoir j'aurai شتي كيتشانجا totalement j'aurai tu auras il aura nous aurons vous aurez ils auront. Le verbe aller حتى هو كيتشانجا totalement j'irai كنقولوا ليه في الفيتور j'irai tu iras
il ira, nous irons, vous irez, ils iront. Le verbe tenir, tenir تهو تتبدل تيتشانجا بحال كنكونجوغيو في الفيتور كيعطينا جو tiendrai, tu tiendras, nous tiendrons, vous tiendrez, ils tiendront. Faire, je ferai, tu feras, il fera, nous ferons, vous ferez, ils feront. Venir, je viendrai, tu viendras, il viendra, nous viendrons, vous viendrez, ils viendront. Savoir تا هو كيتبدل je saurai كيولي je saurai, tu sauras, il saura, nous saurons, vous saurez, ils sauront. Vouloir, je voudrais, tu voudras, etc. Pouvoir, je pourrai, tu pourras, et etc. كنتمنى لا لوسون ديال اليوم ينال اعجابكم. متنساوش ديروا ليا جرس، تفعلوا جرس الاشتراك، وتقولوا لي في التعليقات تعطيوني شنو بغيتوني نخدم معكم. بالنسبه للناس اللي مشاركين معايا يقولوا لي شنو الحوايج اللي بحال دابا مثلا اللي بغا، كاين اللي بغا لي لوسون ديال وليداتو، هضروا معايا، تناقشوا معايا في التعليقات. نتسنى التعليقات باش نتوما اللي غتحفزوني وتزيدوا بيا لقدام. اوكي، المهم انا غادي نتسنى التعليقات ديالكم بفارغ الصبر وكنتمنى هاد لا لوسون ديال اليوم ينال اعجابكم. وراني غدا ان شاء الله ولا بعد غدا غادي ندير لكم واحد الفيديو اخر، نقدر كاع اليوم ان شاء الله ندير لكم فيه الكونديسيونيل بريزون وندير لكم فيه لامبيراتيف بالنسبه للسيزيام اني، لا كلاس دو سيزيام اني بريمير عندهم كونديسيونيل بريزون اي عندهم لامبيراتيف، نقدر نخدموا معاهم وغادي نديروا في بابي بحال هكذا ونخدموا اونصومبل. المهم ما تنسوش التعليقات ديالكم وجيم الى عجبكم الفيديو ديالي، وشكرا.